بسمك الله يا من، باسمك الكل بسمال. يا إله السماء والكون يا صاحب الجاه، خالق الناس والرازق ولا قطع يبخل. اهد من ضل يا رب السماء واهد من تاه، اهد من ضل يا رب السماء واهد من تاه. كتب كلماتها أبو عتيق صادق مسعد عباد علي الطماحي، قالها رثاء بعد وفاة والده المغفور له بإذن الله تعالى مسعد عباد علي الطماحي، أداء أبو قناف الطويل. بسمك الله يا من، باسمك الكل بسمال. يا إله السماء والكون يا صاحب الجاه، خالق الناس والرازق ولا قطع يبخل. اهد من ضل يا رب السماء واهد من تاه، واسألك تقبل الداعي ومن جاك يسأل. واهدنا لطريق الحق دربه وممشاه. يا إلهي أنا سألك بلطفك تقبل والدي واجعل الجنة نصيبه ومثواه. واغفر الذنب عنه راقد الذنب ثقل، واغسله بالبرد والماء ونقه من اخطاه. واجعل القبر روضه له بجودك تفضل، وابدله خير من داره ورحمته تغشاه. منك العفو والغفران للعبد يسأل، ما تخيب ما نترجاك فيما تمناه. قال صادق ولد مسعد قد القلب معتال، من زمان الأسى ما وأساه من فوق مأساه. فقد الأحرار خلى النار في الجوف تشعل، بعد عادل وخالد غبني ألفين غبنا. ضاق قلبي ودمع العين في الخد سيال، يوم ودعني المرحوم وقلته في سار عني نظر عيني ومرزاح جلجال. صار ذي كان حبه داخل القلب مرساه. موتته ثقلت جسمي كما العيد واثقال، بس ذكراه وسط القلب ما العقل ينساه. هذا أقدار ربي ما حدا منها زال، سعدني سعد يوم الفصل في يوم نلقاه. لكن الله عوضنا عن الأب الأول، يحفظ الشيخ عاتق صالح بحفظه ويرعاه. قد هو الأب وابن العم والأخ والكل، في الشدايد وفي كل المهمات نلقاه. لا ولا قصدنا يا الله بالأقدار نجهل، خاطري هاجي وافكاري وانا استغفر الله. والاخير اسال المولى العظيم المبجل، كل من مات غفرانه وعفوه ورحمه. ختمها بساله ما لا عبارك ومسبال، عن نبي المصطفى وآله جميعا وصحبه. عن نبي المصطفى وآله جميعا.